السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو اللي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون 2. في لا فيديو اللي فات درنا لابليكاسيون 1، في هاد الفيديو غادي نحاول نخدم معكم لابليكاسيون 2، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لابليكاسيون 3. نرجعوا دابا لابليكاسيون 2. لابليكاسيون 2 سهله ما فيها والو. شنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ قالوا لنا trouver la primitive f grand f de petit f sur i vérifions la condition donnée. نبداو بلا première application. إذا قلنا عطاونا f de x هي 3x moins 1 plus 2 على x carré. Vas-y. Alors, les primitives. هنا قالوا لي في لا كيسيون trouver la primitive. انا غنلقى نحاول نلقى لا فورم تاع كاع لي بريميتيف، وعاد من بعد نحدد ديك اللي علاش ديك اللي كتفيريفي اف دو 1 ايكال 0. عطاونا لانترفال هو اي هو لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني sont les fonctions اللي كي اسوسيو الاكس. يلا غنمشي نبدا، غنمشي نشوف اشنا هي لا بريميتيف تاع 3 اكس. ردوا معايا البال، ديك 3 غادي نحتفظ بها، هاد 3 هادي غنحط 3 وغادي نمشي نشوف اشنا هي البريميتيف تاع اكس. اكس على بيسونس 1، البريميتيف تاع اكس على بيسونس ان. اكس على بيسونس ان دابا عندنا ان هي واحد، دونك لا بريميتيف هي اكس على بيسونس ان بلس 1 على ان بلس 1. دابا غنمشي لا بريميتيف تاع اكس اللي هي اكس على بيسونس 1، ها هي لا بريميتيف. غنمشي لهادي فيما لقيت ان غنعوضها بواحد، علاش؟ لان عندي هنا عندي اكس هي اكس على بيسونس 1. دونك غتعطينا هي شنو؟ هي اكس او كاري على 2. هاد الموان ها هي مزيان. لا بريميتيف تاع 1 هي 1 فوا اكس اللي هي اكس. مزيان. بلس 2 ها هي، هاد بلس 2 ها هي فوا غنمشي نشوف اشنا هي البريميتيف تاع 1 على اكس كاري. ها هي دونك هاديك 2 ها هي بلس 2 ها هي. اشنو بقى لنا تما؟ بقى لنا 1 على اكس كاري. 1 على اكس كاري لا بريميتيف تاع 1 على اكس كاري ها هي موان 1 على اكس. دونك في موان 1 سور اكس. وما تنساوش تاع الاخر وديروا بلس لا كونستونت تيل كو سي ابارتيان لار. نتمنى هادشي يكون مفهوم. نحاول نحسب شي شويه. دونك تعطينا هي 3 سور 2 اكس او كاري موان اكس، هنا بلس 2 مع موان 1 هي موان 2 على اكس بلس سي تيل كو سي كونستونت ريال. مزيان. اذا اش غنحاول دابا؟ شوفوا معايا لابليكاسيون. قالوا لنا تروفي، ندير دابا تروفون لنجد لا بريميتيف grand f sachant que ولا-t-il que عطاونا f de 1 égale 0. مزيان. دابا هنا شنو قلنا في هاد الشيء اللي درت هنايا؟ كاع لي بريميتيف اللي كاينين عند اف، كاع لي بريميتيف تاع لا فونكسيون بتيت اف كيتكتبوا على هاد الشكل. دونك حتى هاد اف هادي حتى هي غتكون كتكتب على هاد الشكل. علاش؟ لان كاع لي بريميتيف دو اف كيتكتبوا على هاد الشكل هادي. دونك حتى هادي غتكون كتكتب على هاد الشيء هادي. اون اف دو اكس غتكون كتساوي هي 3 على 2 اكس كاري موان اكس moins 2 sur x plus c.
تلك هنا سي ابارتيان لار. قلنا اف دو ان ايكال زيرو. دوك غنمشي لهنا فين ما لقيت اكس غنعوضها ب 1. دوك عطينا 3 sur 2 fois 1 au carré moins 1 moins 2 sur 1 plus c égale شحال؟ هادشي كامل égale 0. امبليك دوك تعطيني هنا هي 3 sur 2 moins 1 moins 2 plus c égale 0. اشنو كندير دابا؟ كنقلب على c. دونك هنا عطينا هي 3 sur 2 moins 1 moins 2 هي 3 moins 3 ودي plus c égale 0. implique دوك هنا شنو غندير؟ غنحاول نوحد المقام. دوك عطينا هي 3 sur 2 moins 3 fois 2 sur 2 plus c égale 0. implique هنايا عندي مقام واحد دونك هي 3 moins 6 اللي هي moins 3 sur 2 plus c égale 0. هادشي كامل امبليك ان سي. هاد موان 3 غتمشي للجي غتولي 3 sur 2. دونك سمحوا لي عفاكم. دونك غنمشي لهنايا فين غير غادي نعوض ديك سي ب 3 sur 2. دونك عطينا هي 3 sur 2 x au carré moins x moins 2 sur x. شحال هي سي؟ هاد سي هادي غنعوضها هي 3 sur 2. دونك هادشي هادي هي لا بريميتيف اللي كتفيريفي هاد لا كونديسيون. هادشي بوغ توت x ابارتيان 0 بلس لانفيني. نتمنى هادشي يكون مفهوم. بنفس الطريقة نحاول نجاوبو على لا كيسيون دي. نتمنى دابا تكونوا فهمتوا كيفاش كنجاوب. دونك اون عطاونا اف دو اكس هي 1 موان اكس بلس اكس كاري موان اكس على بيسونس 3 وعطاونا لانتيرفال اللي غنخدمو هو ار كاملة. alors les primitives de f. علاش هادي غتكون ادمي دي بريميتيف على ار؟ لان هادي كونتيني على هادي بولينوميال دونك غتكون كونتيني على ار. سون هما لي فونكسيون لي فونكسيون اللي كي اسوسيو الاكس. شنو هي البريميتيف تاع اكس؟ هي واحد اكس اللي هي اكس. هاد الموا هي البريميتيف تاع اكس هي اكس او كاري على 2 بلس هاد البلس هي البريميتيف تاع اكس او كاري هي اكس على بيسونس 3 على 3. هاد الموا هي البريميتيف تاع اكس على بيسونس 3 هي اكس على بيسونس 4 على 4. وما تنساوش لا كونستونت تلك سي. علاش لا كونستونت؟ لان درت هنا لي بريميتيف. الا قال لك في لا كيستيون ديتيرميني لي بريميتيف خصك دير سي وما تعوضها بتا حاجه. دير سي تلك سي ابارتين الار. الا قال لك في لا كيستيون ديتيرميني يون اعطي السي اللي عجبك، عطيها 0 عطيها 3 عطيها اللي عجبك. ولكن الا قال لك ديتيرميني لا دابا شنو كاينه لي بريميتيف هي انا ما كنعوضش السي. الا قال لك ديتيرميني يون سير لديك السي عطيها اللي عجبك، من الاحسن تعطيها 0. والا قال لك ديتيرميني لا بريميتيف دونك راه غادي يعطيك شي كونديسيون بحال هاد لابليكاسيون. غادي ضروري يعطيك شي حاجه بحال هكا. معنى اخر ديك السي ماشي انت اللي غتختارها، يعطيك كيفاش غادي تلقى ديك السي. نتمنى هادشي يكون مفهوم. كاع لي بريميتيف كيتكتبوا على هاد الشكل. دونك اش غندير هنا؟ تروفون لنجد لا بريميتيف grand F de F sur I tel que شنو عطاونا؟ tel que شنو؟ if de 1 égale à 0. Alors
ما تنساوش راه هاد لا بريميتيف هادي غادي تكون كتكتب على هادشي، غير ديك السي ما عرفناش شحال، دونك غتكون كتساوي هادشي. دونك غنمشي لهادشي فين ما لقيت اكس نعوضها بواحد. دونك غتعطينا 1 ناقص 1 على 2 زائد 1 على 3 ناقص 1 على 4 بلس سي. شحال هي ليماج تاع 1؟ هي 0. يلا نحاول نحسب هادشي. دونك 1 موان 1 دومي، 1 نقصنا منو نص هو نص، بلس 1 sur 3 moins 1 sur 4 plus 6 égale 0. نحاول هنا نوحد المقام. المقام موحد هنايا هو 12. دونك غتعطيني هي 6 على 12. هنا باش نلقى 12 غادي نضرب في 4، دونك غتعطيني 4 على 12. وهنا باش نلقى سميتو خصنا نضرب في 3، دونك هي 3 على 12 بلس سي إيكالا 0. دونك غتعطيني على 12 شحال؟ 6 زائد 4 هي 10، 10 ناقص 3 هي 7 بلس سي إيكالا 0. دونك سي شحال كتساوي؟ هي ناقص 7 على 12. دونك يبدو دابا داك السي ماشي حنا اللي ماشي انا اللي غنمشي تعوض السي باي قيمه، لا، هاد لا كونديسيون هو اللي كيعطيك السي شحال كتساوي. دونك اف دو اكس شحال كتساوي؟ غنمشي نعوض هادشي كامل غير السي غادي نعوضها بناقص 7 على 12. دونك هي اكس موان اكس او كاري سور 2 بلس اكس على بيسونس 3 على 3 موان اكس على بيسونس 4 سور 4 بلس سي اللي هي موان 7 على 12. هادشي بوغ توت اكس ابارتيان لار. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك غناخدو ورقة جديدة ونحاول نجاوب على سمحوا لي عافاكم. وعطاونا لانترفال فين هاد اف غتكون ادمي دي بريميتيف، هو عطاونا لانترفال اي هو ار ايطوال بلس اللي هي 0 بلس لانفيني و 0 خارجه. هادشي اللي يكون دونك on a alors les primitives de f sur i les هذا sont les fonctions اللي كيأسوسيو لإكس. ونبداو لا بريميتيف تاع إكس هي إكس أو كاري سور 2. مزيان. لا بريميتيف تاع 1 على إكس كاري، 1 على إكس كاري، 1 على إكس كاري البريميتيف تاعها هي موان 1 سور إكس. ها هي موان 1 سور إكس. مزيان. تبعو معايا فيكم هنا خاصني واحد 2. هنايا تمايا في الطابلو ما عنديش، تمايا في الطابلو ما عنديش. واخا غنشوف بدا نحط ديك المو، هاد المو هادي ها هي مزيان، ولكن شوفوا معايا عندنا 1 على الراسين كاري دو اكس ما عنديش هنايا في الطابلو. عندي الطابلو هنا كاينه 2، دونك شحال كتساوي؟ اش غندير؟ غادي نضرب في 2 ولكن غنقسم على 2. دونك هاد المو ها هي دابا كنشوف غير هادي بلا مو شحال كتساوي؟ كتساوي هادي. علاش هنا قسمت على 2 ضربت في 2 قسمت على 2؟ حيت في الطابلو ما عنديش ديك، في الطابلو عندي هادي، عندي هنا 2 في المقام، ها هي 2. دابا هادي فيها 2، هاد 2 هادي ها هي. دابا شناهي البريمي؟ دابا راه ما درت والو، غير هادي عوضتها بداكشي اللي كتساوي. هادي ها هي، هاديك 2 ها هي، الناقص بعدا الناقص ها هي، هادي راه هي هادي، هاد 2 ها هي. وشنا هي البريميتيف تاع هادي؟ البريميتيف تاع هادي هي الراسين دو اكس، وما تنساوش بلس لا كونستونط. دونك نحاولوا نلقاو تروفون لا بريميتيف grand F de F sur I. قلنا هاد كاع لي بريميتيف تاع اف كيتكتبوا على هاد الشكل، دونك حتى هاد الاف هادي غتكون كتكتب على هاد الشكل هادي. قلنا اف دو اكس ايكال اشنو؟
x au carré sur 2 moins a sur x moins 2 racine carrée de x plus c, tel que c un réel, en constante réelle. On a عطاونا تمايا في la condition f de 1 égale à moins 2 f de 1 égale à moins 2 alors غنمشي نحسب f تاع 1 وغنحطها égale à moins 2 شنو هي f de 1 غتعطينا هي 1 على 2 1 au carré راه هي 1 moins a sur 1 moins 2 racine de 1 plus c نحاولو نلقاو لا كونستانت دوك غتعطينا هنا 1 demi moins 1 racine de r هي 1 في moins 2 هي moins 2 plus c égale à moins 2 اول حاجه غتمشي هاد moins 2 مع هاد moins 2 علاش لان الا ملي غندير هاد الجي غتولي بليس غتعطينا 0 هنا النص نقصنا منه واحد هي موان النص بلس سي إيكالا 0 امبليك دونك سي هاد الموان دومي غندير الجي غتولي ان دومي دونك اف كرونت اف دو اكس شحال كتساوي غتمشي لهنا غير غادي نعوضو سي بان دومي دوك غتعطينا هي اكس او كاري سور 2 موان 1 سور اكس موان 2 راسين كاري دو اكس شنو هي سي هي بلس ان دومي هادشي بوغ توت اكس ابارتيان لإي اللي هو لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني ونتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لابليكاسيون 3 غادي نحاولوا نلقاو لي بريميتيف تاع دي فونكسيون اللي يمكن كيتكتبوا على هذا الشكل هذا u بريم فوا u على بيسونس f والله يعاونكم حتى لا فيديو الجاي ان شاء الله.